اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني ليغزى وليغكل طالب نفسي وليرتدوا إلى خلف ويغجل الذين يبتغون لي الشر وليرجع بالخزي سريعا الذين يقولون لي نعما نعما وليبتهجوا ويفرحوا بك جميع الذين يلتمسونك وليكون في كل حين محب خلاصك فليتعظم الرام. أما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني، أنت معيني ومخلصي يا رب فلا تبطي. هللويا. مساكنك محبوبة يا رب إله الكوان، تشتاق وتذوب نفسي للدخول إلى ديار الرب. قلبي وجسمي قد ابتهجا بالإله الحي، لأن العصفور وجد له بيتا واليمامة عشا لتضع فيه أفراخها. مذابحك يا رب إله القوات ملكي وإلهي، طوبى لكل السكان في بيتك يباركونك إلى الأبان. طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب، رتب مصاعد في قلبه في وادي البكاء في المكان الذي قرره، لأن البركات يعطيها وضع الناموس ويسيرون من قوة إلى قوة. يتجلى إله الآلهة في صيونا أيها الرب إله القوات، استمع صلاتي، أنصت يا إله يعقوب، وانظر أيها الإله ناصرنا، واطلع إلى وجه مسيحك، لأن يوما صالحا في ديارك خير من آلاف. اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله أفضل من أن أسكن في مظال الخطاة، لأن الرب الإله يحب الرحمة والحق ويعطي مجدا ونعمة. الرب لا يمنع الخيرات عن السالكين بالدعاء يا رب إله القوات، طوبى للإنسان المتكل عليه. هللويا. الساكن في عون العلي يستريح في ظل إله السماء، يا
يكون للرب أنت هو ناصري وملجئي إلهي، فأتكل عليه لأنه ينجيك من فخ الصيان ومن كلمة مقلقة في وسط من كبي يظلل وتحت جناحيه تعتصم، عدله يحيط بك كالسلاح فلا تخشى من خوف الليل ولا من سهم يطير في النهار ولا من أمر يسلك في الظلمة ولا من سقطة وشيطان الظهيرة يسقط عن يسار قلوب وعن يمينك ربوات. وأما أنت فلا يقتربون إليك، بل بعينيك تتأمل ومجازات الخطاة تبصر، لأنك أنت يا رب رجائي جعلت العلي ملجأك، فلا تصيبك الشرور ولا تدنو ضربة من مسكنك، لأنه يوصي ملائكته بك ليحفظوك في سائر طرقك وعلى أيديهم يحملونك لئلا تعصر بحجر رجلك. تأتى الأفعى وملك الحيات وتسحق الأسد والتنين، لأنه علي اتكل فأنجيه أستره، لأنه عرف اسمي يدعوني فأستجيب له، معه أنا في الشدة أنقذه وأمجده ومن طول الأيام أشبعه وأريه خلاصي. يصنع هذا لا يتزعزع إلى الآباء، هللويا. احفظني يا رب فإني عليك توكلت، قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي، أظهر عجائب لقديسيه الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته، كسرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء إله آخر، لا أجتمع بمجامعهم من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي، الرب ونصيبه مراسي وكاسي، أنت الذي ترد إلي مراسي، حبال المساحة وقعت علي في أرض عزيزة، وإن
مراسي لثابت لي. أبارك الرب الذي أفهمني وأيضا إلى الليل تنذرني كليتايا. تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل حين، لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع. من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني، وأيضا جسدي يسكن على الرجاء، لأنك لا تترك نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا. قد عرفتني سبل الحياة، تملأني فرحا من أمام وجهك. البهجة في يمينك إلى الانقضاء. ارحمني يا الله ارحمني، فإنه عليك توكلت نفسي، وبذل جناحيك أعتصم إلى أن يعبر الاسم. أصرخ إلى الله العلي الإله المحسن إلي، أرسل من السماء فخلصني، وجعل العار على الذين يضطهدونني. أرسل الله رحمة وحقه وخلص نفسي من بين الأجبال. إذ نمت مضطربا أسنان أبناء البشر سلاح وسهام، ولسانهم سيف مرهف. اللهم ارتفع على السماوات، وليرتفع مجدك على سائر الأرض. نصبوا لرجلي فخاخا وأحن نفسي، حفروا قدام وجهي حفرة فسقطوا فيها. مستعد قلبي يا الله، مستعد قلبي، أسبح وأرتل في تمجيدي. استيقظ يا مجدي، استيقظ أيها المزمار والكساء بعدلك. اللهم ارتفع على السماوات، وليرتفع مجدك على سائر الأرض. هللويا. يا الله إلهي إليك أبكر، عطشت إليك نفسي، يشتاق إليك جسدي. في أرض مكفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء، هكذا ترأيت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك.
لأن رحمتك أفضل من الحياة. شفتاي تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي، وباسمك أرفع يدي، فتشبع نفسي كما من شحم ودسم. بشفاء الابتهاج نبارك اسمك يا رب. كنت أذكرك على فراشي، وفي أوقات الأسحار كنت أرتل لك. تعبت في تنهدي أعوم كل ليلة سريري، وبدموعي أبل فراشي. تعكرت من الغضب عيناي، شاخت من سائر أعدائي. ابعدوا عني جميع فاعلي الإثم، لأن الرب سمع صوت بكائي. الرب لصلاتي قبيل، التحقت نفسي وراءك، ويمينك عضدتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك، فيدخلون إلى أسافل الأرض، ويدفعون إلى يد السيف، ويكونون أنصبة للسعالم. أما الملك فيفرح بالله، ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. هللويا. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني، ليغزى وليغجل طالب نفسي، وليرتدوا إلى خلف، ويغجل الذين يبتغون لي الشر، وليرجع بالخزي سريعا الذين يقولون لي نعما نعما، وليبتهجوا ويفرحوا بك جميع الذين يلتمسونك، وليكون في كل حين محبو خلاصك، فليتعظم الرام. أما أنا فمسكين وفقير وتذوب نفسي للدخول إلى ديار الرب. قلبي وجسمي قد ابتهجا بالإله الحي، لأن العصفور وجد له بيتا، واليمامة عشا لتضع فيه أفراخها. مذابحك يا رب إله القوات، ملكي وإلهي، طوبى لكل السكان في بيتك، يباركونك إلى الأبد. طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب،
رتب مصاعد في قلبه في وادي البكاء في المكان الذي قرره، لأن البركات يعطيها واضع الناموس، ويسيرون من قوة إلى قوة، يتجلى إله الآلهة في صيونا. أيها الرب إله القوات استمع صلاتي، أنصت يا إله يعقوب، وانظر أيها الإله ناصرنا، واطلع إلى وجه مسيحك، لأن يوما صالحا في ديارك خير من ألاف. اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله أفضل من أن أسكن في مظال الخطاة، لأن الرب الإله يحب الرحمة والحق، ويعطي مجدا ونعمة. الرب لا يمنع الخيرات عن السالكين بالدعاء. يا رب إله القوات طوبى للإنسان المتكل عالي. الليلويا. الساكن في عون العلي يستريح في ظل إله السماء، يقول للرب أنت هو ناصري وملجئي، إلهي فأتكل عليه، لأنه ينجيك من فخ الصيان ومن كلمة مقلقة في وسط من كبي يظلل، وتحت جناحيه تعتصم، عدله يحيط بك كالسلاح، فلا تخشى من خوف الليل ولا من سهم يطير في النهار، ولا من أمر يسلك في الظلمة، ولا من سقطة وشيطان الظهيرة، يسقط عن يسار قلوب وعن يمينك ربوات. وأما أنت فلا يقتربون إليك، بل بعينيك تتأمل، ومجازات الخطاة تبصر، لأنك أنت يا رب رجائي، جعلت العلي ملجأك، فلا تصيبك الشرور ولا تدنو ضربة من مسكنك، لأنه يوصي ملائكته بك ليحفظوك في سائر طرقك، وعلى أيديهم يحملونك، لئلا تعصر بحجر رجلك. تقطع الأفعى وملك الحيات، وتسحق الأسد والتنين، لأنه علي اتكل فأنجيه، أستره لأنه عرف اسمي، يدعوني فأستجيب له،
معه أنا في الشدة، أنقذه وأمجده ومن طول الأيام أشبعه وأريه خلاصي. هللويا. محبوب هو اسمك يا رب، فهو طول النهار تلاوتي، علمتني وصاياك أفضل من أعدائي، لأنها ثابتة لي إلى الأبد، أكثر من الذين يعلمونني فهمت، لأن شهاداتك يا درسي أكثر من الشيوخ فهمت، لأني طلبت وصاياك من كل طريق خبيث منعت رجلي لكي أحفظ كلامك عن أحكامك لم أحد، لأنك وضعت لي ناموسا، أن كلماتك حلوة في حلقي أفضل من العسل والشهد في فمي. من وصاياك تفطنت، فلهذا أبغضت كل طرق الظلم، لأنك وضعت لي ناموسا. المجد لك يا محب البشر، مصباح لرجل كلامك ونور لسبلي، حلفت فأقمت على حفظ عدلك، تذللت جدا إلى الغاية، يا رب أحيني كقولك، تعهدات فمي باركها يا رب، وأحكامك علمني، نفسي في يديك كل حين وناموساك لم أنسى، أخفى الخطاط لي فخان ولم أضل عن وصاياك، برزت شهادتك إلى الأبد لأنها بهجة قلبي، عطفت قلبي لأصنع برك إلى الأبد من أجل المكافأة، لمتجاوز الناموس أبغضت ولناموسك أحببت، لأنك أنت معيني وناصري وعلى كلامك توكلت، ابعدوا عني أيها الأشرار فأفحص عن وصايا إلهي، عضدني حسب قولك فأحيا ولا تخيب رجائي، أعني فأخلص وأدرس في وصاياك كل حين، رزلت سائر الذين حادوا عن وصاياك،
لأن فكرهم ظلم. عصاة حسبت سائر خطاط الأرض، فلهذا أحببت شهادتك في كل حين. سمر خوفك في لحمي لأني من أحكامك جزعت. قد أجريت حكما وعدلا فلا تسلمني إلى الذين يظلمونني. كل عبدك كفيلا في الخير وقولي عدلك. اصنع مع عبدك حسب رحمتك وحقوقك علمني. عبدك أنا فهمني فأعرف شهادتك. إنه وقت يعمل فيه للرام، لأنهم قد نقضوا ناموسك. لأجل هذا أحببت وصاياك، أفضل من الذهب والجوهر. ولأجل هذا بإزائي كل وصاياك تقومت، وكل طريق الظلم أبغضت. المجد لك يا محب البشر. انظر إلى مذلتي وانقذني، فإني لم أنسى ناموسك. احكم لي في دعواي ونجني من أجل أحكامك. أحيني بعيد هو الخلاص عن الخطاة، لأنهم لم يطلبوا حقوقك. رأفتك كثيرة جدا يا رب، حسب أحكامك أحييني. كثيرون هم الذين يضطهدونني ويحزنونني، وعن شهاداتك لم أجنح. رأيت الذين لا يفهمون فاكتبت، لأنهم لأقوالك لم يحفظوا. انظر يا رب فإني أحببت وصاياك. برحمتك يا رب أحيني، بدء كلامك حق، وإلى الأبان كل أحكام عدلا. الرؤساء اضطهدوني بلا سبب، من أقوالك جزع قلبي. أبتهج أنا بكلامك كمن وجد غنائم كثيرة. أبغضت الظلم ورزلته، أما ناموسك فأحببته. سبع مرات في النهار سبحتك على أحكام عدلك. فليكن سلام عظيم للذين يحبون اسمك، وليس لهم شك. توقعت خلاصك يا رب، ووصاياك أحببتها. حفظت نفسي شهادتك وأحببتها جدا. حفظت وصاياك وشهادتك وكل طرقي أمامك يا رب.
فليدنو توسلي قدامك يا رب كقولك فهمني فلتدخل طلبتي إلى حضرتك يا رب ككلمتك أحييني تفيض شفتاي الصبح إذا ما علمتني حقوقك لساني ينطق بأقوالك لأن جميع وصاياك عادلة لتكون يدك لتخلصني لأني اشتهيت وصاياك اشتقت إلى خلاصك يا رب ولموسك هو تلاوتي تحيا نفسي وتسبحك وأحكامك تعينني ضللت مثل الخروف الضال فاطلب عبدك فإني لوصاياك لم أنسى ارحمني يا الله كعظيم رحمتك ومثل كثرة رأفتك تمحو اسمي تغسلني كثيرا من اسمي ومن خطيئتي تطهرني لأني عارف باسمي وخطيئتي أمامي في كل حين لك وحدك أخطأت والشر قدامك صنعت لكي تتبرر في أقوالك وتغلب إذا حكمت لأني ها أنا بالاسم حبل بي وبالخطايا ولدتني أمي لأنك هكذا قد أحببت الحق إذا أوضحت لي غوامض حكمتك ومستوراتها تنضح علي بزوفاك فأطهر تغسلني فأبيض أكثر من الثلج تسمعني سرورا وفرحا فتبتهج عظامي المنصحك اصرف وجهك عن خطاياي وامحو كل أسامي قلبا نقيا اخلق فيا يا الله وروحا مستقيما جدده في أحشائي لا تطرحني من قدام وجهك وروحك القدوس لا تنزعه مني امنحني بهجة خلاصك وروح مدبر عضدني فأعلم الأسماء طرقا والمنافقون إليك يرجعون نجني من الدماء يا الله إلى خلاصي فيبتهج لساني بعدلك يا رب افتح شفتي لينطق فمي بتسبيحك لأنك لو أصرت الذبيحة لكنت الآن أعطي ولكنك لا تصر بالمحرقات
فالذبيحة لله روح منصحك. القلب المنكسر والمتواضع لا يرزله الله. أنعم يا رب بمسرتك على صهيونا ولتبنى أسوار أورشليم. حينئذ تصر بذبائح العدل قربانا ومحرقات، حينئذ يقربون على مذابحك التقديم. هللويا. بشوي سنان بشوي سنان هللويا. خنفران مبيوت مبشيري نمبب نفما اسقواب. صلاة تسبيحات باكر من النهار المبارك أقدمها للمسيح ملكي وإلهي، وأرجوها أن يغفر لي خطاياي الكثيرة من مزاميري. أبينا داود النبي والملك بركاته على جميعنا. طوبى للرجل الذي لم يسلك في مشورة المنافقين وفي طريق الخطاة لم يقف وفي مجلس المستهزئين لم يجلس، لكن في ناموس الرب إرادته وفي ناموسه يلهجوا نهارا وليلا، فيكون كشجرة مغروسة على مجار المياه التي تعطي ثمرها في حينه وورقها لا ينتثر، وكل ما يصنعه ينجح فيه. ليسوا كذلك المنافقون، ليسوا كذلك، لكنهم كالهباء الذي تزريه الريح عن وجه الأرض. فلهذا لا يقوم المنافقون في الدينونة ولا الخطاة في مجمع الصديقين، لأن الرب يعرف طريق الخطاة أما طريق المنافقين فتوبان. هللويا. إذا دعوت استجبت لي يا إله بري، في الشدة فرقت عني، ترأف علي يا رب واسمع صلاتي. يا بني البشر حتى متى تصقلوا قلوبكم؟ لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب؟ اعلموا ان الرب قد جعل قدوسه عجبا. الرب يستجيب لي اذ ما صرخت اليه. اغضبوا ولا تخطئوا، الذي تقولونه في قلوبكم اندموا عليه في مضاجعكم. اذبحوا ذبيحة البر وتوكلوا على الرب. يرون يقولون من يرينا الخيرات؟ قد أضاء علينا نور وجهك يا رب.
أعطيت سرورا لقلبي أوفرا من الذين كسرت حنطتهم وخمرهم وزيتهم. فبالسلام أضطجع أيضا وأنام، لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجاء. هللويا. من الأعماق صرخت إليك يا رب، يا رب استمع صوتي لتكون أذناك مصغيتين إلى صوت تضرعي. إن كنت للأسام راصدا يا رب، من يثبت؟ لأن من عندك المغفرة، من أجل اسمك صبرت لك يا رب. تمسكت نفسي بناموسك، انتظرت نفسي الرب من محرس الصبح إلى الليل. من محرس الصبح فلينتظر إسرائيل الرب، لأن الرحمة من عند الرب. عظيم هو خلاصه وهو يفتدي إسرائيل من كل أساميه. هللويا. يا رب لم يرتفع قلبي ولم تستعد عيناي، ولم أسلك في العظائم ولا العجائب التي هي أعلى مني. أما إن كنت لم أتضع لكن رفعت صوتي مثل الفطيم من اللبن على أمه، كذلك تكون على نفسي. فليتكل إسرائيل على الرب من الآن وإلى الأبد. هللويا. أذكر يا رب داود وكل مزلتي، كيف أقسم للرب ونظرا لإله يعقوب. إني لا أدخل إلى مسكن بيتي ولا أصعد على سرير فراشي، ولا أعطي نوما لعيني ولا نعاسا لأكفاني ولا راحة لصدغي إلى أن أجد موضعا للرب ومسكنا لإله يعقوب. ها قد سمعنا به في أفراته ووجدناه في موضع الغابة، لندخل إلى مساكنه ونسجد في الموضع الذي فيه استقرت قدماه. قم يا رب إلى راحتك أنت وتبوت قدسك. كهنتك يلبسون البر وأبرارك يبتهجون. من أجل داود عبدك لا ترد وجهك عن مسيحك،
حلف الرب لداود حقا ولم يخلف، لأجعلن من ثمرة بطنك على كرسيك. إن حفظ بنوك عهدي وشهاداتي التي أعلمهم إياه، فبنوك أيضا يجلسون إلى الأبد على كرسيك، لأن الرب اختار صهيون ورضيها مسكنا له. هذا هو موضع راحتي إلى الأبد، ها هنا أسكن لأني أردته. لطعامها أبارك تبريكا، لمساكنها أشبع خبزا، لكهنتها ألبس الخلاص، وأبرارها يبتهجون ابتهاجا. هناك أقيم قرنا لداود، هيأت سراجا لمسيحي، لأعدائي ألبس الخزي وعليه تزدهر قداستي. هللويا. هو ذا ما أحسن وما أحلى أن يسكن الإخوة معا، قد طيب الكائن على الرأس الذي ينزل على اللحية، لحية هارون النازلة على جيب قميصه، ومثل ندى حرمون المنحدر على جبال سيون، لأن هناك أمر الرب بالبركة والحياة إلى الآباد. هللويا. ها باركوا الرب يا عبيد الرب القائمين في بيت الرب في ديار إلهنا. في الليالي ارفعوا أيديكم إلى القدس وباركوا الرب. يبارككم الرب من صهيون الذي خلق السماء والأرض، على أنهار بابل هناك جلسنا فبكينا عندما تذكرنا صهيون، على الصفصاف في وسطها علقنا كيسراتنا، لأنه هناك سيجازي عني. يا رب رحمتك دائما إلى الأبد، أعمال يديك يا رب لا تتركها. هللويا. يا رب إليك صرخت فاستمع لي، أنصت إلى صوت تضرعي، إذ ما صرخت إليك لتستقم صلاتي كبخور قدامك، وليكن رفع يدي كذبيحة مسائية. ضع يا رب حافظا لفمي وبابت حصينا لشفتي، ولا تمل قلبي إلى كلام الشر
فيمارس الخطايا مع أناس فاعلي الاسم، ولا أشترك في ولائمهم، فليؤدبني الصديق برحمة ويوبخني. أما زيت الخاطي فلا يدهن رأسي، لأن صلاتي أيضا ضد رغباتهم الشريرة. ذهل أقوياهم عند الصخرة يسمعون كلمات اللينة، مثل شحم الأرض انشقوا على الأرض، تبددت عظامهم عند الجحيم. لأن عيوننا إليك يا رب، يا رب عليك توكلت، فلا تقتلوا نفسي، احفظني من الفخ الذي نصبوه لي، ومن شكوك فاعلي الاسم يسقط الخطاط في شباكهم، وأكون أنا وحدي حتى يجوز الاسم. هللويا. بصوتي إلى الرب صرخت، بصوتي إلى الرب تضرعت، أسكب أمامه توسلي، أبس لديه ضيقي عند فناء روحي مني. وأنت علمت سبلي، في الطريق الذي أسلك أخفوني فخا. تأملت عن اليمين وأبصرت، فلم يكن من يعرفني، ضاع المهرب مني، وليس من يسأل عن نفسي. صرخت إليك يا رب وقلت، أنت هو رجائي وحظي في أرض الأحياء. أنصت إلى طلبتي فإني قد تزللت جدا، نجني من الذين يضطهدونني، لأنهم قد اعتزوا أكثر مني. أخرج من الحبس نفسي لكي أشكر اسمك يا رب. إياي ينتظر الصديقون حتى تجازيني. هللويا. سبحي يا نفس الرب، أسبح الرب في حياتي، وأردد لإلهي ما دمت حيا. لا تتكلوا على الرؤساء ولا على بني البشر، الذين ليس عندهم خلاص، تخرج روحهم فيعودون إلى ترابهم. في ذلك اليوم تهلكوا كافة أفكارهم. طوبى لمن إله يعقوب معينه، واتكاله على الرب إلهه، الذي صنع السماء والأرض والبحر وكل ما فيها، الحافظ العدل إلى الدهر،
الصانع الحكم للمظلومين، المعطي الطعام للجياع، الرب يحل المأسورين، الرب يقيم الساكتين، الرب يحكم العميان، الرب يحب الصديقين، الرب يحفظ الغرباء ويعدد اليتيم والأرملة، ويبيد طرق الخطى، يملك الرب إلى الدهر، وإلهك يا صهيون من جيل إلى جيل. هللويا. سبحوا الرب فإن المزمور جيد، لإلهنا يلذ التسبيح. الرب يبني أورشليم، الرب يجمع متفرق إسرائيل، الرب يشفي منكسري القلوب ويجبر جميع كسرهم، المحصي كسرة الكواكب ولكافتها يعطي أسماء. عظيم هو الرب وعظيمة هي قوته، ولا إحصاء لفهمه. الرب يرفع الودعاء ويذل الخطاة إلى الأرض. ابتدئوا للرب بالاعتراف، رتلوا لإلهنا بالكسارة. الذي يجلل السماء بالغمام، الذي يهيئ للأرض المطار، الذي ينبت العشب على الجبال والخضرة لخدمة البشر، ويعطي البهائم طعامها ولفراخ الغربان التي تدعوه. لا يؤثر قوة الخيل ولا يصر بساقي الرجل، بل يصر الرب بخائفيه وبالرجين رحمته. هللويا. سبح الرب يا أورشليم، سبحي إلهك يا صهيون، لأنه قد قوي مغاليك أبوابك، وبارك بنيك فيك، الذي جعل تخومك في سلام، ويشبعك من شحم الحنطة، الذي يرسل كلمته إلى الأرض فيسرع قوله عاجلا جدا، المعطي الثلج كالصوف، المزر الضباب كالرمادي، ويلقي الجليد مثل الفتات قدام وجهه برده. من يقوم يرسل كلمته فتذيبه، أهب ريحه فتسيل المياه، المخبر كلمته ليعقوب وفرائده وأحكامه لإسرائيل. لم يصنع هكذا بكل الأمم، وأحكامه لم يوضحها
لاهوت.